Arrête. الراجل à partir du moment où يتوشي لك شرفك، براس بويا ما يديك، ولا كاع لا داك يديك parce que نتيا ديتيه بالسحور. À partir du moment où راجل تمدي له شرفك، براس والله العظيم ما يديك، ما يشوش فيك. هما à toutes filles، شدوا شرفكم بركم، ما طيحوا برواحكم. المكتوب تاعك لا جا مرحبا به، لا ما جاش الله يسهل. بصح نتيا كونك شريفه، كونك مرا فحله، ما طيحيش بروحك pour un truc débile. ما تامنيش راجل، jamais تامني فيه. Faites très attention à toutes filles، بالكم ما تطيحوا على رسانكم. راجل والمراة ما مخلوقينش كيف كيف، ديروها مليح في رسانكم. راجل والمراة ما مخلوقينش كيف كيف، هذا ما كان. Après فهم يا الفاهم، باكم ما تطيحوا على رسالكم ومنا ويبغيني ومنا غادي يتزوج بيا ويعشق فيا ومنا هو يديها في الدار. الراجل اللي يبغيك يسترك، ماشي يروح يكري لك الديار ويبخص بيك ويجرجرك، يجرجرك كاع في القهاوي ويزعق عليك. Surtout الشيرات اللي عندهم 15 16 qui sont gamines dans leur tête، باركم تامنوا، vous êtes encore jeunes، اللي هو في قرايتكم، اللي هو كيما يقولك في بركو الشكل عشق. والله والله العظيم الشيرات نقسم لكم بالله انا راني مرا كيفكم، انا عارفه باللي هذيك يقعدوا يشاركوا في فوامهم وتيا منا. انا je suis une femme، انا مرا ونديفوندي النساء، c'est tout à fait normal، parce que نتوما رجال كاسكيطه ما تفوتش كاسكيطه، نتوما ما تفوتوش بعضكم بعضا. بصح كاين شي نساء كيما يقول لك هذوك اللحاسات، هذوك اللي يشيتوا للرجال. Non mais الرجال tu vois، الراجل ما يفوتش راجل، لا اقسم لك بالله ما يفوتش راجل لا. Donc انا c'est normal je défends les femmes. كاينين النساء نيات، كاينين النساء يامنوا كيما يقول لك Père Noël، تامن بالعشق و les sentiments. الراجل ماشي كيف كيف، الراجل ما يعشقش كيما المراة. هاي والله. Donc المراة ربي سبحانه عطيها هذيك الحنانه، عطيها هذيك تاع راجل لنا. Donc faites très attention et ما طيحوش على ريسانكم. Et faut pas faire confiance aux hommes. تامنش فيه راجل كاع، ما تامنيش فيه. كاين اللي غادي يقول لك وا كاش ما صرالك، non ما صرالي والو الحمد لله يا ربي. J'ai jamais eu de problème avec les hommes، الحمد لله يا ربي. J'ai tout علاش؟ Parce que à partir du moment où انا نحترم روحي، انا ما نخليش يطيح لي ولا يوصلني. ها كيف انا غادي نقول لك، بصح كون طيحي بروحك ويجرجرك ويدير فيك tu vois ce que يدير فيك مناكر، c'est normal ما غاديش il va pas te respecter، غادي يطيح لك ويهدر فيك عند صحابه. Donc احترموا نفسكم الشيرات، والله انا c'est pour votre bien، انا ما عندي حتى فايده، c'est pour votre bien، هذا ما كان. Donc الشيرات باركم تفونوا على الرجال، والله باركم تفونوا على الرجال، ما تزيدوش فيهم هادوك. ها والله parce que مرا جاية حنينه، جاية ربي عطيها هذيك الرحمة سبحانه. بصح الراجل c'est un homme sauvage، ما عندهاش حنانه كيما تاع مرا. Donc faites très attention. C'est pour ça كيما يقول لك علاش راني نهضر هكا، parce que كاينين بزاف الشيرات يسقسوني، يهضروا لي على des sujets et tout، يغيظوني، راكم فاهمين. والله il faut pas croire aux beaux parleurs. الراجل اللي يبغي jamais يقول المرأة نبغيك. تعرفوها هذه ولا لا؟ اما اللي غادي نعلمها لكم اليوم. الراجل اللي يبغي مرأة jamais يقولها انا نبغيك، يبغيها بالافعال. هذوك اللي يقول لك نبغيك ونموت عليك ونعشق فيك وانت يا مرتي وانت كاع خير منهم وانت منا، هو راه غير يحشي لك، راكي فاهمه، راه غير زعق عليك، يدير لك في دراهمك، راكي فاهمه. بصح هذاك jamais اللي يقول لك ويوري لك الافعال هذاك يبغيك، c'est vrai. بصح هذاك اللي يحشي لك منا وانت يا mon amour وانت يا نعشق فيك وانت يا منا، نقسم لك بالله هذاك كذاب، اكبر كذاب في العالم، نقسم لك بالله. Donc الشيرات faites très attention، الشيرات والله faites très attention. نتوما كاع اللي راكم تعايروا فيني عافتكم باللي راهم يفورنوا عليكم الشيرات، c'est normal، راح نعاونكم. وتحية كاع الرجال اللي ما يطمعوش في النساء، واللي ما يقراش اخته تجيب له، واللي ما يقراش مدامته تجيب له. تحياتي، تحية les bonhommes، تحية les vrais. بوروش bah écoute oui، normalement الرجال هما اللي يدابزوا على النساء، ماشي النساء يدابزوا على راجل، parce que حواء وادم جابوا deux garçons، جابوا une fille، donc جوج رجال هما دابزوا على اختهم، ماشي المراة ما دابزش على راجل. Donc normalement تدو هذه الحكمة منهم من الاولين، راكي فاهمه راني نقول لك من الاولين. Donc راجل هو يدابز على المراة، ما دابش المراة ما دابش على راجل. واللي بغى يزعف يزعف، ها الراجل تاع بصح يقرفط على روحه يروح يخدم، ماش في مدامه تخدم عليه. ها والله ها الشيرات هما تاني يطيحوا برواحهم، c'est pas bien. Parce que علاش غادي نقول لكم علاش. Déjà l'éducation في الدار، تشوفي الام عاطيه القيمة لولدها ماشي الشيره، تشوفيهم يطيحوا غير بالشيرات، غير هو راجل هو راجل هو راجل. La fille الشيره غادي تشوف راجل حاجة كبيرة، هو لا شيء، هو بنادم. طيح بروحها تولي تقول c'est vrai راجل حاجة كبيرة، راجل منا راجل منا، كيف باش غادي يقول لك. Donc c'est pour ça غادي من تكبر تولي عندها داك ال manque de confiance en soi، توليش عندها الثقة في النفس، تولي تشوف راجل خير منها. راكم فاهمين اش راني نقول لكم. Donc ça c'est manque d'éducation، ça c'est un problème psychologique في الراس. Donc كاع الشيرات طيحيش بروحك، كل واحد مكتوب تاعه، d'accord. راجل في وقره، مرا في وقرها، طيحيش بروحك، كلشي منا وراجل وانا راجل ما فياش العيب. من هذوك ساعة les complexés، راجل les complexés يقول لك انا راجل ما فياش العيب، هذا ما كان. جاية bien sûr حبيبتي، نحرق لهم السوق القشيرة. فطنوا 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 فطنوا، تقعدوش راقدين على ريسانكم، فطنوا. ها والله طيحوش على ريسانكم باش واحد ولد مرا يجي يحشيها لك، حشيلكش parce que مرا مسكينه ملي تولي تحشق perd tous ses moyens. ها والله تخليش واحد يحشيها لك، واحد مدقلص. وغادي نقول لكم حاجة، مرا c'est vrai ما عندهاش قوة في الصحة، بصح مرا elle est très dangereuse، نقسم لكم بالله. مهما طير طيارتك وتلعبهم منه ومنه، نقول لك حاجة، مرا elle est très dangereuse، ما تحقروش نسا بالعينين والله العظيم. مرا واعرة بزاف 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 والله. مرا تشوفها هكا مسكينه، مرا donc faites très attention، تحقروش نسا بالعينين، faites très attention. آه لا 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 لا. Bien sûr ولات la mode، يقول لك انا تفورني عليا، تجيب له بارفان وتجيب له تقلشه. يا اخي الشرابيط. انا نقول لكم حاجة، انا لي نفكركم، اقسم لكم بالله تحكي غادي ندير لكم ولا والله العظيم، والله لا غادي نهبلكم عام السنة، ne vous inquiétez pas. Ah pas du tout كريستال، انا قهرتهم، t'inquiète pas.